السلام عليكم الاخوان، كنعرض عليكم واحد الارض مسجله محفظة كتوقع في سيدي بوقنادل، جيت زيد جردان في حي يعني عامر. الارض كما كتشوفوها درتها عبر يعني GPS، هانتوما تشوفوا المساحة ديالها، حوالي 18237 متر، مجاوره واحد التجهيز. ها هو السيد واش التجهيز، كاينه station ديال Total يعني على الطريق المؤدية الى l'autoroute. وكما كتشوفوا الارض ها هي، هذا هو التجهيز اللي محاذي للارض اللي معروضة للبيع. كما كتشوفوها في حدود هي 18237 متر، محفظة مسجله، ما كاين حتى شي مشكل فيها، ما كاينش حتى اشكال. هاد الطريق هذه اللي بينتها هذه كتدي لحي كريمة، هذا شارع النصر كيدوز على سيدي عبد الله على السوبير حتى لحي كريمة. الطريق كتطلع حتى l'autoroute اللي كتدي طريق فاس، طريق طنجه، والمجاوره على جهة رباط فاس. حنا دابا هبطنا من جهة l'autoroute، من جهة سلا جديدة، هابطين ان شاء الله نوريكم الارض مصوره عن قرب ان شاء الله. فكما كتلاحظوا هانتوما البني هنا والجهاز كاين هنا. حنا غادي نصور لكم المقطع ديال الارض فين كيتواجد. هانتوما السهم هو هذاك الموقع ديال الارض، حنا غادي ندورو تما ان شاء الله وغادي نوريكم الموقع مباشرة. حنا درنا ودخلنا على هنا، كاين في الطريق هذه كاين ديور، كاين les pharmacies، مساجد الى غير ذلك. الدنيا الحمد لله ازدهرات تما بوقنادل والتجهيز تما دخل. كما كتشوفوا كتبان لكم الديور، هما الديور تما، البني كاين تما معطيين. ها هي الارض ديالنا على اليمين ديالنا، حنا غادي ننزلو باش نصوروها. كما قلت انا كتلاحظوا هي الارض ديالنا على طول هاد المد البصر الى حدود، كما غنشير دابا باليد ديالي، الى حدود ديك الشجرة اللي كتبان. ها هو السهم، والله يعني الارض كبيرة ومساحة كبيرة. هانتوما انا قربت لكم، وفيها الحاجة المزيانه فيها R+4، راه فيها ال plan d'aménagement ديالها، راه كاين اللي بغا واللي كان يعني باغي يشري صيفطوه ليه في PDF وشي يسول على راسو، كلشي الامور فيها مريقل. هانتوما انا غنمشي للحد الاخر ديال الارض. بالنسبة الى حتى يعني ملي درت لكم داك الرؤية، راه كاين واحد الطرف بحال اللي محيد من الارض ما مربعش 100%، ولكن كاين هذاك السيد يعني حتى هو ميسر، الا اللي بغى ياخذ الارض والطرف اللي جاي شاد عليها، راه السيد حتى هو ميسر، راه هو يعني حتى هو بغى يبيع. الامر اللي تيسر بالنسبة للشراء الناس اللي بغاو الارض. وكما تشوفوا هي راه R+4، الارض جاهزة محفظة وما كاين حتى شي مشكل. ال plan d'aménagement حنايا صوره تقريبية، الرقم ديالها. حنا تنصوروا دابا المرافق المجاورة للارض. ها هو واحد المسجد كما كتشوفوا، ها هنايا اصحاب الاستفادة على اليمين مور ال terrain. ها نتوما كتشوفوا البني هنا، التجهيز هنا، هنا عاطينا R+2 je crois، على ما بان لي انت R+2. الناس بانيين، كاين الناس ساكنين، يعني الانسان اللي غيجي غادي يستمر ان شاء الله ما غيتعطلش فيها. ها نتوما كتشوفوا هما السكن الاجتماعي هو بدا هنا يعني في المقابل، والحمد لله يعني الامور ميسرة باذن الله تعالى. اللي بغى اللهم يسر، وحنا ان شاء الله غادي نوريكم الجهة المقابلة للارض ان شاء الله. كما قلت لكم الاخوان، هذه هي، وهذا هو الشارع النصر. هذا الشارع الى بقى غادي تيديك لسيدي عبد الله الى حدود السيبير، الى حدود حي كريمة، حين تما الترام. وكاين يعني مشروع مدروس ان الترام يقدر يوصل حتى لبوقنادل، المشروع راه كاين proposé. حنا دابا كما تشوفوا غنمشيو للجهة المقابلة ديال الارض اللي وريناكم الجهة الامامية، ودابا الجهة الخلفية ديالها هذا الشارع هذا. السلام. السلام عليكم مشاهدينا الكرام، كما يعني عرضنا عليكم قبل قليل يعني الارض. دابا هذا هو الطرف ديال الاخراني، الطرف اللي قلت لك المقابل. وهذيك هذه هي الشجرة اللي كنت وريتكم قبيله، هذه هي الشجره، هي هذه. دابا غادية من هنا تقريبا حتى لحد الشجره، حتى لهذا الاتجاه، هي مع الاتجاه كامل حتى الحد ديال داك الشجر. غنمشيو هاد la côté هادي، هما كما كيبان لكم هنا واضح. وراه البني اللي كنت وريتكم.